شو قصة هذا الفيديو اللي انتشر على التيك توك واللي بيورجينا نار مشتعلة بنص البحر؟ نار بنص البحر كيف صارت؟ خليني احكي لكم. معكم ادقاوي بجرح وبيداوي. في ناس كانوا فاكرين انه هذا الخبر كذب وانه هذا الاشي ما صار من الاساس، بس لا، هذا الاشي فعليا صار. هذا الاشي صار بخليج المكسيك بعد ما انفجر خط غاز موجود بتحت البحر، وتخيلوا انهم راحوا واضطروا يبعتوا قوارب بتضخ مي علشان يروحوا يطفوا النار اللي هي اصلا موجودة بنص البحر. اشي كتير غريب صراحة. وتخيلوا برضو انه بعد ما راحوا وارسلوا هدول القوارب علشان يروحوا يطفوا النار، قعدت تقريبا 5 ساعات لحتى انطفت بشكل نهائي. او ماي جاد، شو هاد؟